يا حبيبي شوي انت مالك 50 عاما. مرحبا يا شباب. الله سبحانه وتعالى على ما لنا النعم والفضل والتقدم في هذه الثورة التي بدأت على يد شباب صغار حفروا بأجسادهم الغضة طريق الحرية، ثم بعد ذلك الفضل بعد الله سبحانه وتعالى هو لعشرات آلاف الشهداء الذين لهم منة علينا بأن أوقدوا جذوة الحرية في النفوس. بعد ذلك الشكر الموصول لإخواننا في دولة قطر أميرا وحكومة وشعبا على ما أولونا به من كل دعم ومحبة وتفهم للظرف الأليم الذي يمر به الشعب السوري. أيها الإخوة، أريد أن أذكر بعض الحقائق الآن بمناسبة هذا الاحتفال الخاص. أولا، والله كنا نتمنى أن أطفال درعا أتى من يعتذر منهم ومن آبائهم، وإخواننا في درعا أهل نخوة ورجولة، وكان اعتذار بسيط كافيا لأن يجنب سورية كلها حمام الدم والخراب. أبى هذا النظام وظن أن الصلف والغرور يمكن أن يعطيه ما يريد. شعبنا شعب حي حر كريم، والله كان الناس مستعدين يضحوا بدماء أبنائهم من أجل سبيل المصلحة العامة، ولكن قوبلوا باللوم وقوبلوا بالصلف والغرور، وامتدت الثورة وانتشرت في كل مكان. لا يوجد فضل لأحد فيها لأنها تدفقت في كل مكان في سوريا ولله الحمد. حتى الآن نقول نحن نبحث عن حل سياسي للأزمة، لا من ضعف يا إخواننا. الثوار في أعلى حالاتهم الحمد لله المعنوية، إيمان بالله عظيم وثقة بهذا الشعب الذي صنع بيديه وحفر بأظافره درب الثورة العظيم. وأقول لكم هناك إرادة دولية بأن لا تنتصر الثورة، وأقول أن الشعب الذي يتحدى هذا الظلم والطاغوت سنتين سيتابع طريقه ولن يتوقف أبدا مهما كانت القرارات الدولية. هذا الشعب قرر أن يعيش حرا وسيبقى حرا ويموت حرا ويعيد الأمة إلى الحرية بإذن الله سبحانه وتعالى. أنا فوجئت اليوم حقيقة، طلبت البارحة أمر ذكرته، قلت يعني حبذا لو كان صواريخ باتريوت يمكن أن يمد نطاقها 100 كيلومتر من أجل حماية المدنيين، لا من أجل الثورة، من أجل الناس. بعد ساعات قليلة صدر بيان أنهم لن يفعلوا ذلك. قلت هل هو هذا يعني غطاء جديد؟ أقول أن شعبنا في صواريخ سكاد، في طائرات تقصف، في حمم تنزل، سيتابع طريقه بإذن الله إلى الحرية. الأمر الآخر يا أخواننا، نحن لا نريد أن نتستر على أخطائنا، نريد أن نذكر الحقائق حتى نتابع الطريق الصحيح. عندنا أخطاء في داخل الثورة، في الجسم المدني وفي الجسم العسكري. السبيل الوحيد للنصر هو التوحد، التنسيق، التعاون، نسيان الذات. عندنا أمراض وهناك كثيرون ولله الحمد يتجاوزونها، ولكن نقول لكل القوى في الداخل والخارج، المدنية والعسكرية والسياسية، كلما توحدتم كلما قصر طريق النصر إن شاء الله تعالى. هذه رسالة للجميع. الأمر الثالث، أنا أقول كل الشوائب التي تعتري مسيرة الثورة نحن براء منها. الثورة نظيفة، لا تعتمد على السرقة ولا اللصوصية. هؤلاء الناس ليسوا من إفرازات الثورة. الثورة ثورة مستقيمة، وكل من ينحرف عنها فهو يسجل على نفسه العار أمام أمته وأمام شعبه. نحن ثورة نظيفة وستبقى نظيفة، وبدأت سلمية واضطرها النظام اضطرارا إلى حمل السلاح دفاعا عن أعراض الناس وأموالهم وأبنائهم. والنظام للأسف حتى أبسط أمر تعامل معه بصلف وغرور. أطلقوا سراح المساجين. أنتم تعلمون جميعا، كل شعبنا يعلم في الداخل والخارج، أن الآلاف المؤلفة لا ذنب لهم، إلا أنهم يقولون ربنا الله ثم أنهم مستقيمون. لا نريد لهذا الشعب أن يعيش أكثر في الذل، نريد أن نحصل على حريتنا. ونقول مرة ثانية، أي حل سلمي
يؤدي إلى دفع الخراب والدمار والدم. فكل قوى الداخل والخارج تتعامل معه دون أن يكون ذلك على حقوق الشعب، وإنما من أجل نهاية هذا النظام بأقل قدر من الخسائر. أمر آخر، العلم اللي نحن نقول أنه علم الثورة، هذا العلم يشيع النظام دائما أنه علم الاحتلال. لا يا أخواننا، هذا العلم وضعه الآباء المؤسسون لحرية سوريا، والنظام المحتل رغم احتلاله لم يكن يجرؤ على أن يغير علم البلاد، واستقلت سوريا وبقي علمها، كان علم الثوار قبل استقلال سوريا، وبقي علم سوريا بعد الاستقلال بإجماع كل القوى في داخل سوريا، فهو ليس علم غريب، والعلم الغريب هو الذي غير فيما بعد. والنشيد الوطني هذا نشيد من أناشيد الاستقلال يجمعنا جميعا، ونحن نعشق ونحب هذا الوطن العظيم الذي شربنا كلنا من مائه وأكلنا من خيراته. الأمر الأخير الذي أوصيكم به جميعا أن نبقى يد واحدة. والله يا أخواننا نحن نحب الخير لكل الناس. هناك هجمات إعلامية، وأقول أننا جميعا لا نحمل أبدا فكرة انتقام من أحد، نحب كل الناس، نقول سوريا لكل أهل سوريا. لا يوجد عندنا تفكير في الانتقام، في الإقصاء، في الانفراد. نحن عشنا بمحبة وسلام، ونريد أن نعيش بمحبة وسلام طوال حياتنا. هذه الأمور إنما تشاع عن هذه الأمة التي تعيش آلام شديدة جدا، وتستغل بعض الأمور التي نبرأ إلى الله تعالى منها. شعبنا شعب واحد كريم حر يحب بعضه بعضا، ونريد أن نتابع الطريق إن شاء الله بمثل هذه الروح وهذه الأنفاس. أشكر إخواننا الكرام في دولة قطر مرة ثانية، أشكر شعبنا السوري العظيم الصابر المرابط، وأرجو الله سبحانه وتعالى أن يزيح الغمة عنا جميعا، وأن ينصر بكم، وأن يعيد الفرحة والبسمة إلى قلوب كل الناس، كل الناس يا أخواننا. وأنا أذكر مرة ثانية بالشهيد العقيد أبو فرات الذي يهزني من الأعماق عندما قال: أنا أحزن من أجل كل إنسان، مو من إخواننا اللي عم يستشهدوا فقط، من كل إنسان يموت من الطرف الآخر. أنا أحزن لكل دبابة تدمر، لأن الشعب السوري هو الذي دفع ثمنها من دمائه وعرقه وروحه. نحن نحزن لكل تابوت يذهب إلى أي مكان في سوريا، نحزن لهؤلاء الجنود الذين يقاتلون عن نظام متوحش يضعهم في الواجهة، ونحن نعزي أهاليهم أيضا. الشعب شعب مسكين، هناك فقط عصابة تحكم البلد وتضع الجميع في مواجهة بعضهم. نحن أسرة واحدة، ونحن سنبقى أسرة واحدة، ونتابع طريقنا إن شاء الله إلى كل حرية وعدالة وكرامة. بارك الله بكم جميعا، ونستودع الله شعبنا العظيم في الداخل والخارج، والمهجرين والأسرى والمعتقلين، وأخواتنا الكريمات اللواتي يعانين عناء شديدا على كل صعيد، وكل إخواننا، ونسأل الله تعالى النصر القريب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نريد أن يكون أول جواز لسوريا الحرة يصدر هنا في الدوحة ومن السفر.